هل يوجد تناقض بين وقت تسليم روح المسيح وانشقاق حجاب الهيكل؟ الكلام ده مش بس ما بين انجيل متى وانجيل مرقس، بل ايضا وانجيل لوقا. وعلى فكره تذكره لحضراتكم الموضوع ده كان المفروض من المواضيع اللي ندرسها في شهر مايو او يونيو اللي فات، وتوقفنا عنها. لو كنتوا بتفتكروا ان احنا كنا هنبتدي نجهز سلسله الرد على شبهات القيامه، كنا ابتدينا في سلسله الرد على شبهات الصلب، وكنت قلت في الخمسين هبتدي في الرد على شبهات القيامه، وكانت شبهات كتيره قوي. ولكن لما تزاد الطلب في الفتره دي على الرد على الالحاد والتطور توقفنا عنهم، وبدات على طول ارد على شبهات الالحاد والتطور. لكن ممكن نبتدي نحاول في نهايه الصيام الكبير، كل سنه وحضراتكم طيبين، ومع فتره الخمسين مع عيد القيامه نبتدي نجهز موضوعات شبهات القيامه وابتدي ارد عليها مع بعض مع حضراتكم. النقطة اللي قالها أستاذنا الحبيب بلاكو بالفعل هو نقل السؤال بأمانة، ربنا يبارك حضرتك. يقول إنجيل متى البشير: فصرخ يسوع بصوت عظيم وأسلم الروح، وإذ حجاب الهيكل قد انشق إلى اثنين. يعني تسليم الروح الأول، بعد كده انشقاق حجاب الهيكل. كويس؟ ده الترتيب اللي قاله متى البشير. أما لوقا البشير بيقول: وأظلمت الشمس وانشق حجاب الهيكل من وسطه، ونادى يسوع بصوت عظيم: يا أبتاه في يدك استودع روحي، ولما قال هذا أسلم الروح. يعني انشقاق الحجاب الهيكل الأول قبل تسليم الروح. ده اللي بياخدوها في نقطة الاختلاف اللي زي ما بيقول. فمين فيهم انشق حجاب الهيكل الأول بعد كده الرب يسوع المسيح أسلم الروح، ولا العكس؟ الرد باختصار شديد في البداية: معلمنا لوقا في هذه الأعداد بيتبع الأسلوب الأدبي المعروف ليه جدا ومميز، ما هو يسمى بالإجمال ثم التفصيل. وده جه كتير جدا في العهد القديم، وهشرح بتفصيل أكتر فيما بعد. لكن خلينا نقدم الرد بشيء من التفصيل لغويا وتاريخيا وسياق الكلام. أولا لغويا، متى البشير بيستخدم تعبيرين مهمين لازم نعرفهم. بيقول ايه؟ ونحو الساعة 9 صرخ يسوع بصوت عظيم. كويس؟ وعدد 51: وإذ حجاب الهيكل قد انشق إلى اثنين. أولا تعبير ونحو، بيري دي باليوناني، بيري باليوناني about، concerning، around، nearby، يعني يقترب. فمتى البشير بيتكلم على اقتراب كاد يحدث. تعبير كي ايدو اللي هو كلمة ايدو اللي هي معناها المتكلم، صوت تنبيه، يعني بسرعة. وده برضه اللي يأكده قاموس الثير. يعني بيقول ايه؟ متى البشير بيقول أثناء حدث، أو أثناء حدوث حدث، أو أثناء حدوث فعل في نفس الوقت كان مصاحبه الفعل تاني. معايا؟ الكلمة الثالثة كلمة انشق، وهو فعل جه تصريفه verb aroused passive indicative third singular، فعل ماضي تام مبني للمجهول مجهول إرشادي ضمير غائب مفرد. يعني هو بيقول عندما أسلم المسيح الروح كان حجاب الهيكل قد انشق في نفس الوقت. يعني متى البشير ما باخدش منه ترتيب زمني، مش بقول ان المسيح اسلم الروح وبعدها كده بشويه انشق حجاب الهيكل، لا. متى البشير بيقول الاثنين كانوا مصاحبين لبعض. ده التعبير اللغوي لما نركز فيه بدقه. معايا؟ نفهم لفظيا من متى البشير ان حادثه تسليم الروح اثناء حصولها كان مصاحب لحادثه انشقاق حجاب الهيكل اللي اكتشف بعد ذلك بشوية صغيرة. إنجيل مرقس يقول: فصرخ يسوع بصوت عظيم وانشق حجاب الهيكل، وأسلم الروح وانشق حجاب الهيكل. تصريف برضه فعل انشق جه نفس تصريف فعل اللي جاء استخدمه متى البشير verb aroused passive indicative third singular، يعني بيدي نفس المعنى. أيضا نفهم من مرقس البشير إن حادثة تسليم الروح كان مصاحب في نفس الوقت لاكتشاف إن حجاب الهيكل انشق أثناء تسليم الروح للرب يسوع المسيح.
مرقس لوقا البشير بقى اللي بيقولوا البعض ان هو تناقض معاهم لان هو قال انشق حجاب الهيكل قبل تسليم المسيح الروح. لا، بيقول كان في انجيل لوقا اصحاح 23 عدد 14 وكان نحو الساعه السادسه فكانت ظلمه على الارض كلها الى الساعه التاسعه. كويس؟ واظلمت الشمس وانشق حجاب الهيكل من وسطه ونادى يسوع بصوت عظيم وقال يا ابتاه في يدك استودع روحي. ويقول تعبير وكان نحو يستخدم تعبير مختلف عن متى البشير. ان دي ان التعبير ده ناقص كنت توافق تحتوي او تحوز، بمعنى ايضا احداث بتحصل في وقت معين او تعمل اجمال. كلمة نحو، كلمة هوزي، نحو يشبه كان فيه. اعتقد ان رغم ان هو التراجم العربية واضحة وكافية لكن اليوناني يوضح لي اكتر. انه البشير بيقول ان من الساعة السادسة الى الساعة التاسعة الاجمال ده حصل فيه كذا وكذا وكذا. يعني لما اقول لحضرتك ملخص الساعة هو الآتي كذا وكذا وكذا وكذا، ده مش معناها ان ممكن يكون حدث لازم يكون ده ورا ده ورا ده وانتهيت من ده وبدأ التاني وانتهيت من ده وبدأ التاني. لا، ممكن اكون اثناء ما انا بعمل كذا حد تاني بيعمل حاجة تانية وحد تالت بيعمل حاجة تالتة، ده كله ده المجمل بتاعه في الساعة دي. طب حجاب الهيكل ده ايه؟ وهل حجاب الهيكل لما يتشق في لحظة؟ لا. حجاب الهيكل اللي يفصل ما بين القدس وقدس الأقداس في ارتفاع هيكل سليمان 30 ذراع في ملوك الأول، وهيرودس أزاد الارتفاع إلى 40 ذراع حسب كلام اللي قاله يوسيفوس، اللي هو أحد المؤرخين اليهود من القرن الأول الميلادي. مقدار قياس الذراع طبعا مختلفين عليه، البعض بيقول 45، البعض بيقول أقل، البعض بيقول 50، ده مش موضوعنا. المهم بنتكلم تقريبا على 60 قدم في الارتفاع، ده حاجة ضخمة. يعني بنتكلم على 20 متر تقريبا او اقل من 20 متر، من 18 ل 20 متر في الارتفاع، ده حاجه ضخمه. لما اقول لك على ستاره ارتفاعها قرب ال 20 متر ده حاجه بشعه. ايضا يوصف لنا يوسيفوس ان سمكه كان 4 بساط، يعني بتتكلم على 10 سم، يعني بتتكلم على حاجه طولها 20 متر سمكها 10 سم، حاجه ضخمه. وقال يوسيفوس لو اتربط ما بين حصانين ما يقدروش يقطعوه، وكان مصنوع من مواد وطبقات مختلفة، اسم نجوني وأرجوان وقرمز وبوس مبروم صنعة حائك حاذق. يعني قصة الحجاب ده مش ستارة عادية حتة قماشة تشقها كده تتشق، انت بتتكلم على حاجة بشعة ضخمة جدا، ومتكون من 72 مربع منسوب وتقيل جدا، وبيحتاج 300 كاهن يشيلوه يشتغلوه ويشيلوه علشان يركبوه لأنه غالي الثمن قوي معايا، وبيتحط عليه صورة الكروبين ونسج، قصة حكايتها حكاية. انشقاقه ده مش حاجة سهلة، انشقاقه ده يعني بتشق حاجة لو ماسك سكينة وهتعديها فيه ولا منشار، ان شاء الله منشار كهرباء، مش هتشقه في ثانية. نفهم الخلفية دي ونفهم ان حجاب الهيكل لما بينشق مش بينشق كده في ثانية للضخامته دي كلها وسمكه ده كله. نعرف ان ما بنتكلمش على وقت لحظة، المسيح اسلم الروح في لحظة وبعدها بعد 10 دقائق ولا ربع ساعة انشق حجاب الهيكل، لا، الموضوع حادثين ماشيين مع بعض متتابعين. فنفهم دلوقتي سياق الكلام اللي كان بيقوله لوقا البشير واللي كان بيقوله متى البشير. حادثة تسليم الروح حصلت في نفس وقت انشقاق الحجاب، ولو جاء واحد يتكلم عن فعلين متلازمين في نفس الوقت مش هيفرق في الترتيب، هيقول فلان حصل له كذا نحو ما كان بيحصل له الكلام ده كان بيحصل الحاجة الفلانية. تخيل يا راجل ساعة ما انت اتصلت بيا انا كنت بفكر اكلمك في التليفون، يعني في نفس الوقت. فلوقا البشير قال ان تسليم الروح بعد انشقاق الهيكل لا،
ما قالش بعد، ولن تجد تعبير بعد في أي من الأعداد اللي اتقالت. ولو بصيت على الثلاثة لن تجد كلمة بعد ذلك حدث، لا. لكن التعبير اللي استخدمه لوقا البشير اللي هو التفصيل بعد إجمال، يعني يقول المجمل بعد كده يبتدي يفصل، ده جميل جدا. فنحو الساعة 9 كانت ظلمة على الأرض كلها إلى الساعة 9، نحو الساعة 6 كانت ظلمة على الأرض كلها إلى الساعة 9، إذ لمت الشمس وانشق حجاب الهيكل من وسطه، ونادى يسوع بصوت عظيم وقال أبتاه في يدك استودع روحي، ولما قال هذا أسلم الروح. لكن ده بيقول الإجمال. بعد كده يركز على الحاجة المهمة واللي يبتدي يركز فيها أكتر، وهي تسليم الروح. هو ما قالش إن تسليم الروح بعد انشقاق الحجاب، ولكنه ببساطة قال الأحداث كذا وكذا وكذا، أهم حدث فيهم إن المسيح في الوقت ده ابتدى يسلم الروح، ولما بدأ يسلم الروح قال التعبيرات المهمة دي. لما تتخيل الوقت معايا، الرب يسوع المسيح أثناء ما بيسلم الروح قال التعبيرات دي كلها اللي أخذت بضع دقائق لغاية ما أسلم الروح في النهاية. أثناء التعبيرات اللي بيقولها دي وفي زفرات نفس المسيح الأخرانية واستمرار الدم اللي خارج منه، دم الفداء الغالي الثمين ده خارج منه، حجاب الهيكل بينشق تدريجيا. حجاب الهيكل ما ينشقش في ثانية ولا في دقيقة. واللي عايز يجرب يجيب حاجة سمكها 4 بساط وطولها 18 متر ويحاول يشقها في ثانية ويشوف هيعمل بيها ايه. لو مقص او كتر او حتى بمنشار، حاول تقطع السجادة اللي في بيتكم ورينا هتقطعها بسرعة قد ايه. فمع بداية صراخ الرب يسوع المسيح بدأ ينشق حجاب الهيكل، وأثناء تعبيراته ولحظات الألم الأخرانية بينشق حجاب الهيكل مستمر لغاية ما أسلم الروح. اكتمل انشقاق حجاب الهيكل في الآخر. لما آخد المنظر ده أفهم إن الأناجيل مش نسخة مكررة، مش كوبي بيست. الأناجيل مكملة لبعض، بيدوني تجسيم، بيدوني رؤية رائعة لأحداث الصلب. أقدر لما أحط المواقف دي مع بعض أعيش الموقف. كل ما أسمع بودني اليمين صرخة من فم السيد المسيح، أشوف بعيني حتة من حجاب الهيكل بتتشق، وتبتدي الأرض تترج والصخور تتشقق، ويستمر الشق في حجاب الهيكل بيزيد، والمسيح بيتألم ألماته الأخيرة، وحجاب الهيكل بيتشق زيادة مع كل ألم زيادة للمسيح في لحظاته الصعبة الأخرانية، لغاية ما ينتهي المسيح تماما ويسلم الروح، يكون اكتمل انشقاق حجاب الهيكل بالكامل. ده تجسيم المشهد وحلاوة الأربع أناجيل مع بعض. لأن اللي بيكتبوه مش بينقلوا من بعض، واللي بيكتبوه بإرشاد الروح القدس علشان إحنا نتأمل معايا. ده المقصود. فلا متى البشير قال كلمة بعد، ولا لوقا البشير قال كلمة بعد، ولكن متى البشير وضح لي إن ساعة ما السيد المسيح أسلم الروح انشق حجاب الهيكل. لوقا البشير قال انشق الحجاب الهيكل، بس أثناء انشقاقه كان المسيح قال الكلمات الآتية، صرخ بصوت عظيم وقال كذا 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 وأسلم الروح. معايا يا أستاذ الحبيب هناكو. شبهة تاني في نفس الجزء ده على فكرة ناخدها بالمر في الموضوع ده. لو تلاحظوا حضراتكم مع بعض اللي بيقول ايه، لوقا البشير بيقول انشق من وسطه، متى البشير بيقول انشق الى 2 من فوق الى اسفل. يعني انشق من الوسط ولا انشق من فوق لتحت. الحقيقة الاثنين برضو مكملين لبعض. متى البشير في انجيل متى اصحاح 27 عدد 51 بيقول انشق الاثنين، يعني بقي جزئين، والانشقاق ما كانش من تحت لفوق، ما كانش حد بيقطع من تحت وبيتسلل فوق. الانشقاق بدأ من فوق من القمة، لأن الأمر جاي سماوي واستمر الأسفل. معايا أستاذ الحبيب بلاكو.
فنفهم ان معلمنا البشير بيتكلم، متى البشير بيتكلم على الشق الطولي، بدايته من فين؟ امر جه من السماء يبتدي يتشق دلوقتي مع المسيح اللي خلاص في لحظاته الاخرانيه بيتكلم فيها وبيصرخ بآلام. الشق الطولي اتجاهه من اعلى لاسفل معايا، ويستمر يتشق طول ما المسيح بيتنفذ انفاسه الاخرانيه لغايه ما اسلم الروح يكون اكتمل الشق. لوقا البشير يقول لنا الانشقاق تم في نقطه النص، ما كانش طرف فيه. يعني يحدد لنا الانشقاق اللي بدأ من فوق متى البشير، لوقا البشير يقول لنا الانشقاق كان في النقطه دي، في النص ما بين الطرف ده والطرف ده. الانشقاق كان في المنتصف بس بالظبط، لأن حجاب الهيكل على فكرة يمكن بعضنا مفكرين إن هو متعلق على عمود ستارة ولا حاجة زي كده، ده متعلق على 4 عمدان خشب ضخمة. وده الكلام اللي موجود في سفر الخروج 26، وتجعله على 4 أعمدة من صلت مغشاة بذهب عشان يتحمل الحجاب الضخم ده كله. فلوقا البشير، متى البشير وضح لي ان هو اتشق من فوق، بس اتشق من فوق من فين؟ اتشق من فوق من الطرف ده ولا اتشق من فوق من الطرف ده ولا فين بالظبط؟ لوقا البشير يقول اتشق من فوق، بس يوضح لي مكملا لمتى البشير ان الشق اللي من فوق بدأ في النص ما بين العمودين اللي في النص، علشان الشق لما يتم اول ما يتفتح يكون مباشرة تابوت عهد الرب اتفتح للكل، فلا يوجد تناقض بل أيضا تكامل. وده فايدة الأناجيل الأربعة، بتكمل الفكرة وتجسد الموقف وتخليك تعيشه. فالمبشرين بإرشاد الروح القدس شرحوا بطريقة تكميلية، لأن الانشقاق حصل في نفس وقت تسليم الروح، والانشقاق حصل بأمر معجزي بدايته من فوق في المنتصف بالظبط، لأن الكون والطبيعة تتألم، لأن إله الكون بيتألم على عود الصليب. معايا؟ وده برضه بيوضح لي حاجة تانية، إن ده مش بفعل فاعل، لأن مركز قوته من أعلى، لأن هو متعلق من فوق، فهو ما يتقطعش من فوق إلا لو بفعل معجزة. لو حد مسك طرف من تحت وابتدى يقطع فيه ماشي يا سيدي، لكن يتقطع من فوق مكان ما هو متثبت دي صعبة قوي. ده يؤكد ان عمل الله وليس عمل بشري، دليل على مكانته المسلوب. وده يؤكد لنا ايضا ان الانشقاق استغرق بعض الوقت، عدة دقائق اثناء الدقائق الاخرانية لتسليم المسيح للروح، ويشرح لنا ازاي اتجاه الشق وليه اتجاه الشق بالطريقة دي، زي ما قال لنا تفسير ابونا تدرس عود ملطي من اقوال الاباء. المسيح بيسلم الروح بإرادته بسلطانه، ليه سلطان أن أضعها وليه سلطان أن أخذها أيضا، ليس عن ضعف، مش علشان وقع في إيدين اليهود، لا، ده هو بإرادته سلم نفسه علشان بيسلم نفسه فداء على العالم. ولذلك هذه الصرخات، يقول القديس يوحنا ذهبي الفم، هذه الصرخات الأخرانية اللي كانت بتخرج من فم الرب يسوع المسيح كانت صرخات قوية تشق الحجاب وتفتح القبور. وده ليس إهانة للهيكل، ولكن إعلانا أنهم غير مستحقين لسكناه. وأيضا يؤكد أن اللي بيعملوه ده خطأ، وأيضا يؤكد معنى مهم، أن اللي يقبلوا خلاص المسيح وفداءه ودمه اللي اتسفك على عود الصليب ككفارة لخطاياهم وعربون لخلاصهم، بيقول لهم اتفتح أمامكم قدس الأقداس. يشير لعجز الإنسان إن هو يقدر يتمتع بالأقداس الإلهية. ما كانش إنسان يقدر يدخل قدس الأقداس، الوحيد اللي فتح للإنسان قدس الأقداس دم المسيح وصرخات المسيح الأخرانية، ودم اللي كان مستمر في النزيف على عود الصليب. ده المعنى الروحي اللي بيقدمه لنا. لذلك مسيحنا اللي هو الرمز إليه كان ملكي صادق، رئيس الكهنة إلى الأبد، بدم مرة واحدة دخل إلى قدس الأقداس. عشان يدخل إلى قدس الأقداس كان لازم يكون الدم، فأثناء الدم ما بينسفك بيتشق حجاب الهيكل، ولما ينتهي المسيح من تسليم الروح يكون انتهى انشقاق حجاب الهيكل، ويدخل المسيح إلى قدس الأقداس فوجد فداء أبديا
زي ما قال عبرانيين 9. معايا؟ ده المعاني اللي بيقوله لنا الكتاب المقدس، ولكن بطريقة بسيطة جدا، ودي جمال الأعماق الروحية في الكتاب المقدس. الإنسان اللي يقرأ ببساطة ممكن ياخد بمعنى تاريخي وخلاص، اللي يتأمل شوية يلاقي معنى روحي جميل. لو جه يتأمل فيه مرة تانية بعد يوم ولا بعد أسبوع ولا بعد سنة هيلاقي معاني أكتر. لو اتأمل فيه مرة تانية ومرة تالتة ومرة 10، كل مرة هيلاقي معاني أعمق وأعمق، لأن مكتوب بإرشاد روح الله القدوس. شكرا أستاذ الحبيب بولاكو على السؤال، أتمنى أكون عرفت أجاوب على قد ضعفي.